هنا ذبينا التوابل اللي هي سبع بهارات والبهار العادي والفلفل الاسود وشوية دارسين، وشوي شوي نذب بعدين المواد الكاملة. ضفنا المعجون وظلنا نحلب على ما تطلع زفرة المعجون كلها. وش راح اضيف له؟ الليمون اليابس بدون بصل. طبعا هنا بايران هاي اكلة كلش مشهورة، واجد يحبونها ويخلونها جوا التمن، يعني اول ما يخلون الصوص وبعدين يخلون التمن. ضفنا المعجون وضفنا الجزر مقطع مسلوق، طبعا نسلقه، وشوية راح اضيفه الفلفل البارد ونظل نحمس بيه على ما نشوف الحمسة مالتنا تكمل، بعدين نمرقه. ضفنا المعجون وظلنا نحمس بيه على ما تطلع زفرة المعجون كلها. وش راح اضيف له؟ الليمون اليابس بدون بصل. طبعا هنا بايران هاي اكلة كلش مشهورة، واجد يحبونها ويخلونها جوا التمن، يعني اول ما يخلون الصوص وبعدين يخلون التمن. طبعا هنا بعد راح كملت مركتنا، من ذبينا الجزر المسلوق نص استوى، وذبينا الفلفل البارد وحمسناه ويا المعجون. هنا مرقناها خليناها تفور تقريبا 10 دقائق. هنا ذبينا الدجاج المسلوق حد النص وخليناها تفور، وهسه هاي هي القوام مالتها. ها هي بعوها. هاي هنا مشهورة بإيران، أكلة يسمونها زرشتة. خوش، وإن شاء الله بالصلاة هم نراويكم وياها. يا شريفة محلفك براس العقيلة، يا شريفة محلفك.